النهاردة هنغوص في قصة أسطورية تقريبا، الهروب من الألكاترايز. القصة دي فعلا لغز كبير. واللي مخليها لسه بتثير الجدل دلوقتي هو ظهور رسالة غريبة كده في 2013. الرسالة اللي بيتقال إنها من واحد من الهاربين، صح؟ بالظبط، وهو عنده 83 سنة، بيقول عايز يسلم نفسه بس يتعالج الأول. حاجة غريبة جدا. والإف بي آي حللوها، بس النتيجة يعني ما كانتش قاطعة 100%. أيوة، قالوا ممكن يكون نفس الخط بس مش أكيد. والشرطة ردت قالت أوكي تعالى، بس هو اختفى تاني. ده بيخلي الموضوع كله حوالين الهروب نفسه، اللي هو أصلا شبه مستحيل، يعني أعقد وأعقد. فعلا، ما هو الألكاتراز ده الصخرة ما كانش سجن عادي، ده كان رمز لليأس التام. جزيرة لوحدها، مياه تلج، طيارات بتخطف، سمعة إن مفيش هروب أبداً. كانوا بيبعتوا له أخطر مساجين في أمريكا اللي بيحاولوا يهربوا كتير عشان يكسروهم نفسيا. ده حتى طلعوا إشاعات عن القروش عشان يخوفوهم زيادة، مع إن يعني موضوع القروش ده ما كانش حقيقي قوي. بس كان شعارهم واضح: هنا بتتحطم أحلام الحرية. عشان كده اللي حصل ده يعتبر إعجاز. بالظبط، إعجاز في التفكير والتخطيط والصبر كمان. طيب نبدأ منين؟ المصدع بتاعنا بيرجع للبداية لواحد اسمه ألين ويست، هو اللي اكتشف نقطة ضعف بالصدفة. فتحة تهوية قديمة في زنزانته، بس العقل المدبر كان فرانك موريس. الراجل ده الاي كيو بتاعه 133، يعني أذكى من حوالي 98% من الناس. ده لوحده يرعب. أكيد، وانضم ليه الأخوان جون وكلارنس إنجلين. تمام، طب إيه نقطة الضعف اللي موريس لقطها؟ موريس لاحظ إن حيطان السجن بالرغم من سمعته كانت قديمة، الرطوبة والملح بوشوها. يعني الأسمنت نفسه ما كانش بالقوة اللي الناس متصوراها؟ بالظبط كده، ومن هنا بدأت الخطة تتشكل. طب إزاي حفروا؟ يعني الأدوات؟ دي بقى المفاجأة، حاجات بدائية جدا. معالق. معالق أكل؟ معالق وشوك كمان. الأخوان إنجلين استخدموها، سرقوها من المطبخ وبدأوا يوسعوا فتحة التهوية الصغيرة اللي تحت الحوض. يا نهار أبيض، طب والفتحة دي بتودي فين؟ لممر خدمات قديم ومهجور ورا الزنازين، محدش بيدخله. وشغل الحفر ده أخد قد إيه؟ 6 شهور. شغل كل يوم؟ 6 شهور. طب والصوت؟ محدش سمع حاجة خالص، ده سجن الألكاتراز. ما هي دي العبقرية بقى، استغلال روتين السجن. كانوا بيحفروا ساعة واحدة بس في اليوم. إمتى؟ من 9 ل10 بالليل، ده وقت ساعة الموسيقى. السجن كله بيكون دوشة وزعيق وعزف، صوت الحفر دي يضيع وسط كل ده. فكرة. طب والحجارة والأسمنت اللي بيطلعوه؟ بيرموه في الممر المهجور اللي وراهم ده. تمام، ده الحفر، بس الفتحة اللي وسعوها دي إزاي غطوها طول ال6 شهور دي من غير ما الحراس ياخدوا بالهم؟ هنا بقى شغل فنانين. فرانك وجون كانوا بيشتغلوا في ورشة الدهان جوه السجن. استغلوه ده إزاي؟ عملوا مجسمات للفتحات دي من ورق جرايد وصابون ومعجون سنان وشوية أسمنت مسروق، ودهنوها بالظبط بنفس لون الحيطة. شغل احترافي محدش يقدر يشك فيه. يا نهار أبيض على الدقة. طب والأعجب بقى موضوع الرؤوس الصناعية ده. دي كانت حركة جنونية عشان يخضعوا الحراس بالليل وقت العد. عملوها ازاي دي؟ برضو من حاجات بسيطة، ورق تواليت وصابون وأسمنت، ولونوها بلون الجلد، واستخدموا شعر حقيقي. كلارنس أنجلين اللي كان حلاق السجن قدر يجمع شعر ويهربوا ليهم. لا لا، مش معقول. وكانوا بيحطوها على المخدات تحت البطانية؟ بالظبط، عشان الحارس لما يبص بالليل يشوف كأن في حد نايم. شغل عالي قوي الصراحة. كل ده تمام، وصلوا للممر. التحدي الأكبر بقى المية اللي حوالين الجزيرة، عملوا إيه؟ موريس العقل المدبر كان قاري مقالة قديمة في مجلة عن إزاي تعمل قارب واسطورات نجاة بدائية. من إيه؟ معاطف المطر، البلطوهات الوقية دي. سرقوا حوالي 50 واحد. 50؟ إزاي؟ استغلوا الصيف وقت ما المعاطف دي بتتخزن ومحدش بياخد باله منها قوي، وعملوا بيهم قارب واسطورات نجاة؟ فين؟ عملوا زي ورشة سرية كده فوق الزناجين بتاعتهم، غطوها ببطاطين وقالوا للحراس إن ده عشان التراب ما يقعش وقت التنظيف. تفكير. طب ونفخوا القارب إزاي؟ اخترعوا منفاخ بدائي من أجزاء آلة أكورديون قديمة كانت مرمية. لا بجد، ده فيلم لوحده. وفي ليلة 11 يونيو 1962 خلاص ساعة الصفر، التلاتة موريس والأخوين أنجلين حطوا الرؤوس المزيفة وطلعوا من الفتحات للممر. ومن الممر للسطح ونزلوا للشاطئ. ألين ويست بقى للأسف معرفش يخرج معاهم. ليه؟ إيه اللي حصل؟ الفتحة بتاعته يا إما كانت لسه ضيقة عليه،
أو المجسم اللي عمله عشان يغطيها لزق جامد ومعرفش يشيله في الوقت المناسب. وهو ده اللي اعترف بكل حاجة بعد كده. والتلاتة التانيين نفخوا القارب بتاعهم ده ونزلوا المية واختفوا. والصبح اكتشفوا الهروب إزاي؟ لما حارس الصبح بيصحيهم خبط راس واحد منهم، فالراس المزيفة وقعت على الأرض. يا للموقف. طبعا السلطات عشان تحافظ ماء الوجر قالت إنهم أكيد غرقوا في الطيارات والمياه الباردة. بس لقوا بقايا من القارب ومتعلقات شخصية على شاطئ قريب ناحية سان فرانسيسكو. بالظبط. وبعدها بسنة واحدة بس 1963 قفلوا سجن الألكاتراز نهائياً. القصة دي فعلا يعني مزيج من الذكاء الخارق والصبر والتخطيط الدقيق. واستغلال عبقري لكل الموارد المتاحة ولكل ثغرة في النظام وفي المبنى نفسه. بس بيفضل السؤال اللي محير الكل، هل فعلاً نجوا؟ الصورة اللي ظهرت في السبعينات والرسالة بتاعت 2013 بتخلي الواحد يشك في الرواية الرسمية بتاعت الغرق دي. وده يودينا لسؤال تاني، يعني للتفكير كده، هل الهروب ده كان ممكن بس بسبب عبقرية موريس اللي قدرت تكسر كل الحواجز؟ ولا ممكن يكون السبب إن الخوف والسمعة المرعبة للألكاتراز اللي جزء منها كان أساطير زي القروش هو اللي كان بيمنع الناس أكتر من الحراسة الفعلية؟ يعني قوة الإرادة والتصور في مواجهة المستحيل ممكن تكون أقوى من الواقع أحياناً؟ يمكن. القصة دي بتخلينا نفكر كتير في الفرق بين الحقيقة والخوف والإرادة البشرية لما بتقرر تتحدى المستحيل.